Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هذا اللي دحين دويلكم دحين حديركم أما لا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون أزي مايكروفون ميديا أيون مايكروفون ميديا حدش زغنكم كعامة إنكم عاد هنا مساهم النبلنا لا كل شيء عمد مستي لا يزبيت سوينا أكال كوينكم كنت تصلوا سبسكرايب زيجوركم سبسكرايب جبروا لايك غيركم جمروا سمعتي زي نقولكم بأركس عبي متجم شرح زيودو تنقول نعتلوا وتقولوا خفوق تقولوا وتقولوا دلهم كتلوا وتقولوا بعد تراجعوا مع جنوز هذه أوان عبي أحمد جراح سبيو تحصلت أنو خميجيرو خاتنحا خمس خيل نهاية تجراي حزبي بفلاك عم مرارة حزلو نخفها هذا ببجاسهم زد زاربو من النوين الناجبرة زسرح زلو سبيو أزي تحصلت أنو نمنوح تتقمن يا زبالة يزجبر زلو سلزي عشاي زي فلتي زي تمهاري شعاي كفلي قلم نهدق جمو عبي أحمد هزون عب شرح يوزنيو عبي أحمد كابرس تجراي عيوردن تجراي انت زي مبركخه سراوي تجراي انت زي يطفيه حزب تجراي انت زي بتينه تجراي بزي من أسيات انت زي قرية إذا سلت أني كسأن حيك إلن عسبون كأيح بحرون إرتراون كوكوات أسراي كإلن إيلو سلز آمنه حزبون سروحو يسرح زلو بليونات فليت أيه مستابي مليونات انت يقولت بليونات جنزب تجراي نمبتان نساتنا نمن نقار نساتنا نمتفع يسرح يزلو نمنت أيزيز بالزلخو شعمج الرشا مسايس أني خم سمعوه ني تعدس ورده انتايلوه نجيتاچو ردا خنتايلوه ننا عالم لخ محبرسب كنت هيبللو جيتا مانو عبي أحمد ازي سولستين مس نغركم بعلتهم كتت اساسروا ايهم تنطب ختراخون ايهم ስለዚህ ናይ ዓብይ ኣሕመድ ሸርሒ እንታይ ምዃኑ ክረድአኩም እዩ ባሞ እንታይ ገይር ብናይ ተረትሉና አልኩ ሁዳልኩም ብናይ ጀነራል ታደሰ ክጅምረልኩም ጀነራል ታደሰ ናብ አዲስ አበባ ምስ ብርሃኑ ጁላ ክዘራረብ ጌታቸው ረዳ ናብ ትግራይ ሰራዊት ኢትዮጵያ ከአተለዎ ኢሉ ምስተዛረበ በሪሩ ናብ አዲስ አበባ ኸይዱ ንብርሃኑ ጁላ አዘራሪብዎ ነይሩ ንብርሃኑ ጁላ ከንታይልዎ ነይሩ هذه سراويت زديليلو جزء أيقونن منهم زي أبا أمرؤو زي اللي ناي تجراي حزبي ناي تجراي سراويت منهم مستورنت مس فيدرال منجست خواجة أيدلن مس مانم كوينو مس إرترام يخون مس فانوم يخون مس أولام يخون كوينو وج خفت على فيدرال زدوليو نجاري يلن أزين التعراري يزلنا ناي بعلتنا نيو أزيون نسخاتكم تفلت ويخم نسخاتكم دي عبيلكم بفلاي كعمل نسخة فيلد مارشال برهانو جولا تفولت ايخا ناي تقراي سراويت كواغا مسيو سلطان كحز دل تقراي كمزيلة ولا ولك أسبات ولا انتهالوون اتو هزب تقراي كمزي يدقفو تفولت ايخا إيلو عزراري بوي بدحريخة برهانو جولا يزراربو خمزلون عبي أحمد سلاز تزاربو زي ما عزيز خوون زلي مثلكم سمعتي ጌታቸው ረዳ መግለጽ እንሃበና አለው አበዲስ አበባ አበ ሸራተን ሆቴል መግለጽ እንሃበና አለው እዩ አመቻችዮም ሁሉ ነገር ወዲዮምና የወፃ ጉዳይ ሚኒስተርና ኢትዮጵያ ሰብልኢኹ ናይ መከላከያ ሰራዊት ሰብልኢኹም ሁሉ ነገር ዳልዮም ጽሒፎም እዚን ተዛረብ ኢለምዎ ትንፋሰይ ክሕዝ ከንበን ገለመለይሉ ዝሓትዎ ዝነበረውን ደጋጊሙ ተንክብልዎን ዝደለዩ እና ተዛረበ ዝወዓለ ንስኹም እንትገብር ተሎ ጌታቸው ንስን ተዛረብ እንተሎ ብርሃኑ ጁላ ታደሰ ወረደን ይዛረብ ነይሮም ብድሕሪኸ ወዲያው ንዓብይ አሕመድ ነጊርዎ ናብ ዓብይ አሕመድ ከዓመ ናብ 4 ኪሎ ቢሮ ንጀነራል ታደሰ ሒዝዎ ኸይዱ አው እንታይ ያዛሪብዎ በቃ ድሕሪ ህዝ ጌታቸው ናብ ትግራይ ይመለስን ንስኻ ኢኻ ዝነኻ አረጋጊኻ ሁሉ ነገር ክትውድኦ ትኽእል ንስኻ ኢኻ ምንም ነገር ሽግር ንኸይፍጠር ክትገብር ትኽእል ንስኻ ኢኻ ሓደ ነገር እውን ክግበሩ ዘይብሎም ጠጠው ክተብሎም ዝግበአካ እዚኦም እዮም ምውኻብ ምእሳር ገለመለ ነገር ከይግበር ማለት እዩ እንቶም ናይ ግዝያው መምሕዳራት ዘለው ክትገብር ትኽእል ንስኻ ኢኻ እሞ ጹልካ ስራሕካ ጀምር ካብሎም ማዓንቲ ጀሚርካ ንስኻ ኢኻ ናይ ትግራይ ፕሬዚደንት ዕላው ኸዓም ክንገብሩ ኢና ጽባሕ ድሕር ጽባሕ ኢሉ ይሰይድዎ ናብ ትግራይ ከይዱ ጀነራል ታደሰ ወረደኸ መግለጽ ይሂቡ ሸይሙን እዩ ገለመለ ይበለን ሎም ማዓንቲ እውን መግለጽ እንሃበ ነይሩ ግን ከንታይ ዘይሉ ያው ካብ ዓቕምና ዝኸውን ነገር ይትን ጀነራል ዝኾነ ህዝብ ዘረጋግእ ናብ ሰላም ዘምጽእ ንኸይፈርሕ ገንዘብ ምውፃእ ገለመለ ንኸይገብር ኣረጋጊእዎ
نتي حزب نخرجاج فتينو جنرال تادس ورده بتزقوا له مالتي ناي مزراب كلت ترارري زي كزارب يخل حد حدث ويلو ترارري لخزارب يخل ግን ጥቁም ነገር ጽን ኢልካ እንተ ሰምዒኻዮ ሕሊፍዎ እዩ ኩልና በቃ ሓቢርና ሰሚርና ሱቅ ክንብለለና ሽግር ክንፈጥር የብልናን ክንፈላለ የብልናን ሰራዊት ሕማቅ ነገር ዝሓስቦ ነገር የለን ዝእሰር የለን ኩሉ እውን ዘጥፍእ እውን እንተኾይነ ብሕጊ እዩ ክድሓረ ክሕተት እምበር ምንም ነገር ዝበፅሖ ህዚ ደጋፊ ስለ ዝነበረ ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ወይ ናይ ወዲ ሕወሓት ስለ ዝኾነ ዝረኽቦም ዝስእኖም ነገር የለን ኢሉ ከረጋግእ ፈትዩን እዩ እዚ ክገብር ከዓመ ካብ ዓብዪ ኣሕመድ እዩ ተውሂብዎ እዚ ዓብዪ ኣሕመድ ኒ ጀነራል ታደሰ ተዛሪብዎ ጀነራል ታደሰ ዓመ ናብ ትግራይ ከይዱ ዝገበሮ ህዚ እውን ዝገብሮ ዘሎ ዘረጋግእ ዘሎ ኣክት ዝገብር ዘሎ ከም ፕሬዚደንት እዩ ሓደ ዓብዪ ነገር ግን እንታይ ቀርየሎ ናይ ጀነራል ታደሰ ብዕላዊ ጀነራል ታደሰ ናይ ትግራይ ግዜያዊ ምምሕዳር ፕሬዚደንት እዩ ዝብል የለን ወይ ከዓመ ብግዜያዊነት ዝሰርሕ ዘሎ እዩ ዝብል የለን እታ ወረቐት ይከደት እንያ እንግዲህ ሶኒ ተቢላ ነይራ لما عند سوني بإثيوبيا قطاطرا نمسي إزلو وي سوني وي سولوسيا تفيلا تدون وي سولوسيا تفيلا هزون تغون تصبح وني تمس انت ورقت سؤال كاسر حيلون يو ازي كونيل ايو عبي احمد زي سرحو يفلط ايو كونيل ايو خمس زقبر زلو مغنياتم نمنتا ايخا خمس تبللخا انت لكم اني نتنا عالم لخا محبرسب كنتاي يبللو أكيبهم نتب الدبلوماتات انتهي يلموهم هزون إمباسطات نادولو انتهي يبلو لما عند هذا خاب أمريكان إمباس زرخو كويس نقرأكم زلقو دويلهم انتهي يبلو وملو اتجزياو منجستي مالت بريزيدنت جيتاتشو مالتيو هزون انتخونه نتمليسونا بتقراي خيد زي خلو اللخونتاتي تفطيرو انيهو وق عبدو بتقراي وق انيهو كمزا عبي وق زلو انقديك انسألا نخاكايدو نحاده أرمي حلافي عزازي نخوقاتلو تلعلو والكسبات نيرم والكسبات اللي يصوعوا معنا درجة الله قال ملا قبل يدلن ونحن مزراب كلنا يخلن بولكسبات درجة حمش شدش سبات كوينهم لعلن تحت نزولو يهلو دو أو كل بوتا شفتالو أو زيو أمريكان تكره كوشف هاتلو أبزا أمريكان لو ساعدوا له بقى إنك زان جبرين خفلن قال ملا لمزق زبلو زي عبت تجراي راح توسنا وهي إثيوبيا راح زخونه نجار يلن جنك أبي أحمد يسرح أنت يسرح له ذلو جيتاچو ردا أيوتو شحاز نتنا عالم لخا محبر سام تعيز بزلو جيتاچو يوتو شحاز زلو نايجزيو محدار بريزيدنت وعل بريتوريا تحيسو جن ودب حوحات كبارو اتجزيو محدار ون كفرسو انجدي الرقم جزيو محدار كفرس يدل يزي إلوز تزاربه وي حدا ناي سراويت يلن وي كعم حدا ناي حوحات سب يلن جزيو محدار كت أنا خير اللو ويو تهت أنا خيرو مغنياتهم عبي السرحو نقر سلزل أيو عمشت عبيت نقرات الله السرحن جزيو ممحدار نافتو هزبي زمرصو ممحدار كشي عزمص تجزيو ممحدار السرحن مالتي انت عين توريرو زل مريتنا مملاسي حدا مستمل مسوصتهم وررت تسفحفحتنا اي غربت عدم يكون ناي غربت كلل نساتهم مسوصوت هزب مملاسيو كاوخه تحتاتነት مصايو عقب بدل زبصحو نتو تبديل زلو نتو شجر طمي زلو حزبي حاجز مقرابيو زينا على زخيد حمش نطبطات الله نسو نخكايد نخت انا خريم زدليون باي كفرسلو زغزياو ممحدار عيد ليان يلز تزاربه يلن ولا حدا سون قليل نيرتلكم صحافو لي كحطي جنك عبي عمد شرحو زي زنيو نتو ناي عالم لخا محبرسب هزون سروحو يقدفني نتو ناي عالم لخا محبرسب انت عايز بزلو جيتاچو ردا ايو هزون كيملس كالكيلم وزنو زبار وزلو عبي احمد نايمان لتادس ورده بتا بوين وسيدو ززاربو علاو خبر علو كمتو ناب دو تግራይ معراب تግራይ نمنتاي تاعتون يلون سراوي تግራይ نعندو مريتكم ندملسو ونحنا بعلي كملسو إيل كأها وعل تسمع معنا أنا نسوي نجبريننا نونو حجزنا يكالكون مو زي تخيل ندخون كم معنا ميديا وصي خات زارب زي أون كم آية عم ميديا وصي خات زارب اللو وي بميديا بإثيوبيا تلفزيون بفانا كم زي ولا جيتا شوردا النوال كخاب موراي جيتا شوردا نجزيو عبد سبعة 5 زلو عبد تجراي جن جزيو من محدار زمرح تحدث وردا مخانو مواجيو دبدابيون مسداديو ني تادس ورده نزملكو تاكالونا حقታት ቦታታው ዘለው ደብዳቤ ግልባጭ ልካ مسداديو
إذا أجن زي جبر الله زلون شرح يو إنان لكم زلنا زي زترى جالس كاب الدسابة ونروح وزلنا كاب 4 كيلو ونروح وزلنا نجرينا نجركم زلنا سلزي شرح زي هذي نيجي بفلاي نتعدى ورده كنقولوا ندلي أي أنا ورقة جيركا سدد يلكان يركا أخا سوني ويسوني سنديلو صباح بفلاي اندحر حالفة تاي غبل زلوغو أنا منيه نسخال كان لخا نسخا خمس بالكاني أنا نسخان راح نفولتو عاوزي جن حزب النهيو عاوزي سراويت النهيو عاوزي بوليس النهيو كما جير إززو ماني شيء مكان تتفعل كنت خبليه ودو هو واحد وين يتنقرون ويودي بحد هو حاتم أنا يفلت إيه نتحدث ورده بريزيدنت نايجزاو محدار جيرو شيء نايه إنا من فدرال منجستن نحن نسمع معنا يلو مجلس يوص ويقع تفدرال منجستي يوص تتخكلن يخون زقبو خلت يوم كوصي زقبا ودو هو حاتم فدرال منجستن تزاي كوين جن ماني يوز تعدس ورده أي كون اندحر هذا أي سرحن أنا يلا كلن كبل اللو تعدس ورده نمن تايلو نتاسلت أنا يلو سئلو حلو خلق كبل يخيل زتقمو جنو أون نتهزبو جن زتقمو جن بكا نايمان أنا سرح خرجا قلت لين تخوينكا أوج نايكم الشم كان هم تسمع معها ودو واحد أوريدي من ما ينقاومن يلم ويم سلازي نسخاوص ودو واحد ونوصو غلمية حزب علاو زخونه دبدابي وهابني ناجز يوم محدار بريزيدنت خوينه زغبأن قديتان مسلن كحتت تزي كوين جن أيسرحن كبل اللو تزي كوين جن شجري إن تجراي حزب مسؤول هزون لكع بحيلي سراوي تجراي كابجيتا شوردا منتيلو حيلي بس بريزيدنت النت ني تعدى صور 5 قمطو صباح نجوه موص يوم كم كل يوم نجر انت دلين تلو ندحر زي أوجه مجو زيو الدبع واحد ون كم قلد غير خري خم قليل نجر غير خري يجبون كوس الله لو خزاره ولا لو نعم ميديا خلو خصد لو عبي احمد ون كزاره ولا لو ندحر يزاره بني لخ عامه تحدث ورده خزاره ولا لو درسول كازليلك اتيخا لك بسراويت تግራይ حيل تمنطيلو ناب سراويت زعاتو حيلي غزياو ممحدار غيرا خدوصيا زي حساب الله زي نقولكم بارك سمعتين هزو زي اخلن الشعب غصل غزي سلام دحروا على دحن هدرو تشاو